Carrière. Carrière. الخميس 1 أكتوبر. صباح خير، صباح الفل الناس الكل. إيمان بخوش، بونجور لله. صباح خير وائل، صباح الخير لكل المستمعين. اليوم كما عودناكم بحذانا نوتخ انفيتي اكسبيرت مدام منال جراد اللي باش ترافقنا اليوم في النص ساعه الاولانيه نتاع ليميسيون تاعنا. هي جلوبال تالنت مانجر، باش نكتشفوا معاها ديجا شنية جلوبال تالنت مانجر. فما مصطلحات جديده اليوم قاعدين نتعاملوا بهم في السوق الشغل نتاعنا، ماذا بينا نفسروها دو ان دو دو باش نحكيو على الاكسبيريونس الناجحه نتاع وين بي لو كابيني دو كونساي هذايا. ديجا كانت بحذانا مدام نيلة بنزينة، فوالا مدام نيلة بنزينة اللي نقدموا لها تحيه. باش نحكيو على الاكسبيريونس هذه لا جيستيون دو كارير في بريود الكوفيد. اليوم فريمون هذا في صلب الموضوع نتاعنا. اليوم احنا نعيشوا في بريود دو كريز، الكلنا عندنا ان كارير انتربروندر. كيفاش باش تتم العمليه هذه الكل؟ هذوما الكل باش نرجعوا باكثر تحاليل معاك مدام منال جراد. لكن قبل هذا الكل كيما العاده والله لا تقطعنا عاده، ايمان بخوش نوتر كوتش ان ديفلوبمون دو ليدرشيب اللي باش تحكي لنا اليوم على حاجه مهمه ومهمه جدا، هي التفكير وتاثيره على المناعه. هذا الكل تو سويت باش نمشيو معاك ايمان بخوش في كوتشينغ اكسبريس. كوتشينغ اكسبريس. التفكير ايمان بخوش برشا اليوم ان توكا نحن في امس الحاجه للمناعه نتاعنا. المناعه اليوم نجم تتاثر بالتفكير، التفكير السلبي بتاتر. دونك ماذا بيك تفسر لنا كيفاش نجم تصير العمليه؟ اش دخل بريتو التفكير في المناعه؟ نعرفوا لي المناعه يلزم ناكلوا مليح، يلزم نرقدوا مليح، حاجات هكايا. التفكير شنو دخله في المناعه؟ ساعة وائل قبل نجاوبوا على السؤالات هذوما. علاش مهم ان نخموا في المناعه توا؟ احنا تقولش علينا في بلاصه شتاء تصب الوقت الكل، واحنا نحاولوا نهربوا من قطرات الشتاء بالطرق الكل نتاعنا. اليوم قدمنا وباء خارق وما عندناش ليه دواء، معناها احسن حاجه اللي نحسنوا في المناعه نتاعنا. قريت شويه على المناعه وعملت شويه دي ريشيرش وانا نحضر. واحنا نعرفوك تلميذه نجيبه ايمان بخوش. شكرا جزيلا لك. وانا نحضر في الكبسول هذه نلقى لو سيستيم ايمونيتير، جهاز المناعه نتاعنا، حاجه مذهله. سي فريمون فاسينون. ما تنجم تقول كان سبحان الله جيش عرمرم معناها نتاع برشا حاجات في حمايتك الوقت الكل، وانت راقد وانت في بالك وانت ما في بالكش. واحنا مانيش لاهين بالشيف ديتا ماجور نتاع هالجيش هذايا، والا قائد الجيش هذايا اللي هو المخ. عجبني برشا الاكزامبل ايمان. هي الميتافور اللي جات لمخي هي هذيك كيف قريت على سيستيم ايمونيتير. اي شيف ديتا ماجور نتاعنا هو المخ اللي احنا مانيش لاهين به. كيفاش نحطوه في دي زيتا دو ستريس اكستريم، نحطوه في مخنا في حاله نتاع قلق تخليه ما ينجمش يمشي المناعه بالكدا، نرقدوش بالكدا. واللي قلته انت قبيله الكل صحيح، اللي لازمنا ناخذوا فيتامينات وناكلوا بالكدا ونرقدوا بالكدا وناكلوا ماكله صحيه، اما هذا ما يكفيش. على خاطر فما سكون ابل لا لوا دو لا سيبرنيتيك. شنو هي لا لوا دو لا سيبرنيتيك؟ سي اون لوا معناها جينيرال اللي تقول توت لي بارتي دان سيستيم انفلونس لو سيستيم. احنا عندنا في السيستيم تاعنا جسد، معناش كان جسد، عن عقل وقلب وروح، وهذوما الكل متجانسين في سيستيم اللي هو منال اللي بحذايا. مثلا منال نقولوا اللي هي تلميذه نجيبه كما انت قلت، وتاخذ فيتامين سي وتاكل بالكدا ماكله صحيه وترقد بالكدا. اما كان هي بالحق معناها نهار الكل وهي ستريسي على الاخر، عندها معناتها قلبها ديما فيه برشا خوف ولطف عليك بيان سور، باش تشوش شويه هل الجيش اللي كنا نحكيو فيه قبيله. لكن اليوم يمين نحن نعيشوا في بريود دو ستريس كبيره، واحنا في امس الحاجه للمناعه نتاعنا. دونك كيفاش باش تتم العمليه؟ وهذاك علاش احنا نحكيو في الموضوع، وهذاك علاش احنا في امس الحاجه المواضيع كيف ما هكا. معناتها شنو نعملوا بخليف ناكلوا بالكدا ونرقدوا مليح باش نحسنوا في المناعه نتاعنا. باهي احنا قلنا فما الجسد والروح والعقل والقلب، هو فما كاين كبه منين تجبدها تتجبد. كانت تلهي بالجسد باش تعاون المناعه،
كان باش تتلهي بالروح وتصلي وتدعي وتمن اللي انت لاباس عليك وان شاء الله ربي معاك وحاميك انت وعائلتك زاده كيف تقوي في المناعه. كان باش تتلهي بالعقل وتفكر بالكدا وتتخيل حاجات باهيه وتعاود تعمل اوديت شويه للمعتقدات نتاعك في الموضوع هذا نتاع الصحه زاده كيف. وكان تتلهي بالليزيموسيون نتاعك وتحسن ولا تقبل نقولوا وتحسن فك الخوف والقلق هذاك زاده كيف. باهي شنو نعملوا كونكريتمون توا في الحاجات هذو؟ نبداو بالمعتقدات لي كرويانس. باهي الحاجه اللي نمنها عندها تاثير عليا. توت لي كرويانس سون فري بور سولوي كي لي كروا. مثلا كان انا نمن اللي ما عنديش زهر ومش صحيح، اما كان نمن اللي ما عنديش زهر اي فرصه تجي قدامي ما نشوفهاش، نقول لك منالتي نعرف روحي ما عنديش زهر امبوسيبل الحاجه هذه ليانا تي ظاهره باش تبطل. اما كان انا نمن اللي عندي زهر حتى كان ما فما حتى باب محلول نقول لك وائل نعرف روحي عندي زهر واكيد باش يتحلي باب نعرف روحي عندي زهر كيف المناعه. كان انا نمن اللي انا ممراضه وتعرف ملي انا صغيره وديما نمرض وخاطر احنا عودنا كيكه وعائلتنا كيكه اكيد المناعه نتاعي باش تبدا معناتها تتاثر سلبا. لكن فما حاله صحيه ريلمون موجوده اللي هي اكبر بياسر من اننا نخموها ولا ما نخموهاش. هي الحاله الصحيه سي ان سيستيم كيما تقول شكون قبل العظمه ولا الدجاجه، الزوز ياثروا على بعضهم. معناها اللي انا نمن اللي انا الحمد لله في صحه جيده والمناعه نتاعي قويه عنده تاثير ايجابي على صحتي، واللي انا صحتي باهيه عنده تاثير ايجابي على تفكيري. منين كما قلت لك كي الكبه منين تجبدها تتجبد. احنا توا قاعدين نهتموا شويه بالمعتقدات ولي كرويانس نتاعنا على خاطر الباقي الكل حكينا عليه وفما كتب وديزيميسيون وكل تحكي على الصحه وعلى احنا توا باش نحكيو على لي كرويانس. فما كتاب اسمه كرويانس اي سانتي كتب واحد اسمه روبير ديلتس يحكي على كيفاش الوالده نتاعو برات من الكانسير اونيكمون ترافايون سور لي كرويانس. وهذوما حاجات موجودين في تونس. معناتها انا نعرف مرات تسكن في الدندان ولا البارح كنت في الكرم عندي خدمه مع ناس واللي كرويانس نتاعهم عندهم تاثير ديريكت ايجابي وسلبي زاده كي يكونوا خايبين على الحاله الصحيه نتاعهم. دونك شنو نعملوا نحن؟ كان مثلا انسان يجي خمم يقول لي انا صحتي هشه ونعرف في عائلتي بوتيتر ينجم يعوض هذايا بكرويانس واحده اخرى اللي كل يوم تحسن صحتي في تحسن، كل يوم قاعده نتحسن اكثر وكل يوم وكان كل صباح تقول لروحك اليوم جو في ميو اليوم قاعده نتحسن اكثر، المناعه نتاعي ماشيه وتقوى مع الوقت. حاجات هكا ينجموا يحسنوا. صاروا ديزيكسبيريونس من القرن الماضي، صاروا ديزيكسبيريونس في سبيطارات كبار مع طب كبار وين المرضى تحسنوا برشا. مثلا في لي غير لي فانكور فاس على ميم مالادي يبراو اكثر. مثلا في عام 50 فما مارا تربط في كونتونير فريغوريفيك وكتب اللي هو مات بعيد شر علينا بالبرد، مي هو الكونتونير ما كانش il était pas branché معناتها في مخه هو il croyait qu'il allait mourir بالبرد ومات بالبرد بالحق. معناتها لي كرويانس عندهم ان امباكت انورم علينا و سي امبورطون دو فير ان بتيت اوديت. معناها شنو نقول لك خمم شنو انت تمن على الصحه نتاعك. خمم تلقى عندك برشا افكار كيما هكا في انا لاباس عليا. هذا هو علاش الناس بكري كانوا يقولوا لا لاباس على ولدي مش مريض، واحنا لين ولينا اون تومبي دون لو ديني ما عادش نداويو روحنا خاطر مي لوريجين دو لا شوز اللي لا كرويانس ان اون انفلونس. حد مريض ما تقولوش سي سا معناتها جايه من غاديكا، جايه من هو كي يعرف روحه مش مريض باش يتصرف انه مش مريض والمناعه نتاعو باش تقعد قويه. الحاجه الاخرى اللي امبورطونت هي الخيال. كنا نتخيلوا الوقت الكل انا نتخيل نهاري كيفاش باش يتعدى، نتخيل روحي عندي رانديفو من بعد عندي ان كول مع الجزائر ومن بعد عندي رانديفو في اللاك اسكو باش نلقى بقعه الكرهبتي قاعده نتخيل. الخيال متاعي نجم نتخيل اللطف لا يقدر اكسيدون ومرض ومشاكل، نجم زاده نتخيل بليش معناها هو نفس المخ اما انا نوجهه كيما نحب، ونجم زاده نتخيل نهاري يتعدى بالكدا واللي خممته في مخي الكل يتحقق والامور اموري ماشيه.
كان نتخيل روحي مزروبه ونجري نجري نجري، نعدي نهاري نجري نجري نجري. وكان نتخيل روحي جو سافور اللي انا توا نحكي مع منال ومع وائل سي بون معناتها. دونك الخيال نتاعنا ماذا بينا نتخيلوا حاجات باهين. والحاجه الاخرانيه اللي باش نحكيو عليها ان شاء الله في فرصه اخرى هي العقل الباطن وقوه العقل الباطن اللي هو لانكونسيون تاعنا كي نو ريجي ا 93% 93%، وان شاء الله ديما متالقين. وتفائلوا خيرا. هذا شنو تحب تقول ايمان بخوش؟ واكيد بيان سور الكلام اللي تقول فيه ايمان راهو سي با لو ريميد معناها، اما بيان سور سا كونتريبيو. الحاله النفسيه تساعد برشا، وهذا مش كان كلام ايمان كهو كلام طب. وشكرا ليك ايمان بخوش، سيتي فريمون انتريسون الحقيقه. ماذا بينا نقراو شويه كتب اللي هما يحكيو على دي اكسبيريونس كيما هكا، خلينا ناخذ ثقه في الكلام هذا اكثر. مدام منال جراد نعاود نرحب بيك.